شوف هاي الحاله، لاحظ شنو سبب المشكله. هذا عكس السياره اللي يجي، هاي السياره البيضاء. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم احنا امام حاله، يعني حاله غريبه. طريق سريع، طريق حيوي، طريق مهم، وصهريج يتوقف على على جانب الطريق وعلى الرصيف، يعني ماخذ له جراج مسوي له ما بين منتصف الرصيف وجزء من الشارع، وبالتالي هذا عرضه الى الحوادث المروريه لا سامح الله. يعني هذا ممكن ان يسبب حادث مروري مساء، بدايات الصباح الباكر. هذه وحده من الحالات اللي تم رصدها هذا اليوم. يعني هذا سائق المركبه المفروض اتسام مروري اكثر. هاي الوقفه في هذا المكان يسبب ازدحامات مروريه. والشيء الاكثر غرابه، يعني لاحظنا هنا المنطقه عباره عن جراج كامل. يعني هذه توقف هذه المركبات، هذه اللوريات موجوده، هذه اللوريات، هذا مستغل الرصيف كجراج. هذا كذلك اذا نلاحظ هنا اكثر من مركبه حمل كبيره لوري في هذه المنطقه متوقفه. هذه كذلك، يعني هذه استغلال لمنطقه سكنيه. هذه ايضا، وبالتالي هذه كلها مخالفات يعني بحق سائقي المركبات، وتجاوز على الطريق وتجاوز على حقوق الغير. شنو سبب من مشكله اثناء السير عكس الاتجاه؟ هذه للاسف هذه سواقنا ما يقدرون الحالات، سبب زخم مروري. السياره الماروني قبلها والسياره هذه، وهذا الزخم المروري بسبب هذا الخروج الخاطئ. هذا سائق السايبه، الخروج الخاطئ كذلك من هاي الفتحه. هذا الخروج الخاطئ لهذه المركبات، وبالتالي هاي المشاكل اللي جاي يصير. يعني نلاحظ هذا التوقف هنا، يعني سائقي المركبات يوقفون سياراتهم، هذا يمين ويسار هنا على طول الطريق، وبالتالي يصير عندنا زخم مروري، يصير عندنا ازدحامات بسبب هذا التوقف العشوائي. هسه احنا مو بس توقف، خلينا نلاحظ اكو حاله هنا مهمه. سائق المركبه مو بس متوقف، يعني داب بالسياره ورايح. هاي السياره البيضاء، انا عجيب هاي سواقنا شلون يعني. وبالتالي يجي يقول ليش غرموني؟ ليش غرموا ثاني؟ هسه يجي بعدين يصور ويقول هذه المرور جاي ياذونا، والمرور جاي يفرضون علينا غرامات بشكل غير صحيح. خلينا نجي نشوف يعني هسه قد ما اخذ من الشارع. هو الشارع ايش عرضه حتى تاخذ هالقد من الشارع انت؟ يعني خل نلاحظ حاله الزخم المروري سببها يعني سير عكس الاتجاه. هذا الزخم المروري هذا بسبب سياره عكس الاتجاه. منين جاي؟ فر خير، ارجع فر. وجه له الدراجات